السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأصفر. معنا هنا مربع، موجود في المربع من أسفل قطعة مستقيمة وقطعة مستقيمة أخرى تعامدوا وكونوا مع بعض هنا مثلث هنا في زاوية قائمة، وفي الزاوية القائمة عمودي أيضا على القاعدة السفلية في المربع، وكونت لي هنا مثلث آخر باللون الأزرق مساحته 4 وحدات مربعة، ومثلث آخر باللون الأخضر مساحته 1 وحدة مربعة. المطلوب إيجاد مساحة المنطقة الصفراء داخل هذا المربع. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة بجانب قوائم الأخرى لمحتوى القناة الآخر. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا ابتدينا ان احنا نضع الاحرف على المثلث، التركيز كله على المثلث الكبير اللي هو مثلث ABC. هنا هذا المثلث اللي بيحتوي على ايضا مثلثين، مثلث باللون الازرق المساحات بتاعته معلومة 4 وحدات، والمثلث الاخر باللون الاخضر مساحته معلومة 1 وحدة مربعة. وهنبتدي ان احنا نركز مع بعض. لو المثلث اللي باللون الازرق هنا الزاوية دي قائمة تمام، يبقى اذا الزاويتين التانيين لابد ان هم يكونوا ايضا مجموعهم 90 درجة، عشان المثلث كله بيكون 180 درجة. يعني لو افترضنا ان هذه الزاوية هنا الفا، يبقى لابد ان الزاوية اللي تحت دي تكون ايه؟ بيتا، ومجموع الالفا زائد البيتا بتساوي 90 درجة. طيب يبقى هنا الجزء، نروح للمثلث اللي باللون الاخضر، هنجد ان هنا ايضا دي زاوية ايضا ايه؟ قايمة، لان هنا عمودي، فبالتالي هنا الفا، يبقى لازم الزاوية اللي جنبها هتكون ايه؟ بيتا، والزاوية دي هتكون ايه؟ هي كمان الفا. يكون الاتنين مجموعهم 90 و90 هنا، يبقى كل المثلث 180 درجة. وهنا هنبتدي ان احنا نجد المثلث هنا ب A D بيشابه مثلث A C D. يعني المثلث اللي باللون الأخضر بيشابه المثلث الآخر اللي باللون الأزرق. الاتنين بيكونوا متشابهين لأن أنت عندك هنا في الزوايا متشابهة، وفي هنا ضلع متواجد مشترك ما بينهم اللي هو الضلع AD، ده ضلع مشترك ما بين الضلع، وفي زاويتين متشابهين، يبقى إذا المثلث ده بيشابهه. وبناء على هذا التشابه هنبتدي إن احنا نقول إن مساحة المثلث، مساحة المثلث ب A D على مساحة المثلث A C D بتساوي B A تربيع على A C تربيع. يكون معاك انت عندك مساحة المثلث الاول اللي هو المثلث الاخضر عبارة عن 1، مساحته بتكون 1، والمثلث الاخر مساحته 4. دي بتساوي هنا معانا البي A تربيع على ال A C تربيع. ومنها ممكن نقول 1/4 بتساوي البي A على ال A C الكل A تربيع، هنا الكل تربيع. طيب يعني برضو ممكن ان احنا نقول من الكلام ده كله ايضا ان البي A على ال A C ده بيساوي جذر التربيعي لإيه؟ لربع، يعني بيساوي هنا نصف. هتقول لي دي جت منين؟ جت ان انت عملت جذر تربيعي للطرفين، فبالتالي هنا جذر الربع اهو متواجد لو انت عملت الجذر، وهنا الجذر التربيعي هيطير التربيع هنا مع الجذر، يبقى اذا البي ايه على الاي سي بتساوي جذر الربع، يعني بتساوي نصف. طيب يعني الكلام ده كله ممكن ان انت تقول هنا ان البي ايه على الاي سي بتساوي نصف. ده هيقودك لحاجه، ان البي ايه بيساوي هنرمز له باكس، بيساوي اكس، والاي سي هيساوي 2 ايه؟ اكس، بناء على الكلام اللي متواجد ده. يعني اذا انت عندك ده الضلع ده هنرمز له هنا اكس، والضلع الاخر ده هنرمز له هنا 2 ايه؟ 2 اكس. واحنا عندنا ان مساحة المثلث ب
AC اللي هو المثلث الكبير، مساحته بتساوي ايه؟ بتساوي نص القاعدة اللي هي BA في ايه؟ نص القاعدة في الارتفاع A هنا، نص القاعدة في AC. وعندنا هنا مساحة المثلث ده، المثلث الكبير ده بيحتوي على مساحتين لمثلثين، تمام؟ لأن مساحتين مشتركين مع بعض. مساحة المثلث الكبير دي عبارة عن مساحة المثلث BAD اللي هو باللون الأخضر زائد مساحة المثلث ACD اللي هو باللون الأزرق بتساوي النصف كما هو. BA اللي هو في X، يبقى في X في ال AC اللي هو 2X. طيب نبتدي نبسط الدنيا هنا. المساحة دي بواحد زائد المساحة دي معروفة بأربعة، دي بتساوي هنا في اختصار النص الاتنين دي مع الاتنين اللي هنا، يبقى بتساوي الاكس في اكس، يعني اكس ايه تربيع. يعني اطلع من كده ان الاكس تربيع بتساوي كام؟ 1 و4 5، يبقى الاكس تربيع بتساوي معانا 5. طيب احنا عندنا المثلث الكبير اللي هو BAC، طبعا ده مثلث قائم عند الزاوية A، فبالتالي انت ممكن تستخدم هنا، نستخدم ايه؟ نظرية فيثاغورس. بتقول لي ان الاي تربيع زائد البي تربيع بتساوي السي تربيع. طيب انت عندك هنا الاي اللي هو الضلع ده، وهنا البي هذا الضلع، والسي اللي هو هيكون الضلع اللي في الاسفل، هي اكس تربيع، هتكون هنا اكس تربيع زائد البي تربيع اللي هي 2 اكس الكل ايه؟ الكل تربيع بتساوي السي تربيع اللي هي تعتبر ايه؟ السي تربيع دي اللي هي عبارة عن البي سي، الضلع اللي في الاسفل خالص تحت ده اللي هو بي سي تربيع. جميل. يعني هنا اكس تربيع اكس تربيع بتساوي البي سي تربيع، البي سي تربيع دي بتساوي دي زائد، فاكس تربيع ومعاك 4 اكس تربيع يعني بتساوي 5، فبالتالي ده هتكون بتساوي هنا البي سي تربيع بتساوي 5 اكس تربيع، يعني بتساوي الخمسة نضربها في كام؟ الاكس تربيع احنا جايبينها اهي بخمسة، 5 في 5 يعني بتساوي الخمسة وايه؟ و20. طب دي مين دي؟ ده البي سي تربيع، تمام؟ بتساوي الخمسة وايه؟ و20. ما تيجي ناخد الجذر التربيعي للطرفين، فهنا التربيع هتروح مع الجذر، اطلع من البي سي بتساوي كام؟ بتساوي الخمسة. يعني اذا البي سي اللي هو الضلع اللي في الاسفل ده كله هنا هيساوي ايه؟ هيساوي 5 وحدات. اقدر اجيب مساحة مين؟ مساحة المربع. مساحة المربع بتساوي 5 في 5 بتساوي 25 وحدة مربعة، يبقى جبنا مساحة المربع. طيب نوصل بقى لمساحة المظلل الأصفر. مساحة المظلل الأصفر بيساوي إيه بقى؟ عشان نحسبه بيساوي مساحة المربع، يبقى بيساوي مساحة المربع ناقص مين؟ مساحة المثلث اللي هو الكبير ده، أو اللي هو أو الأخضر، ناقص مين؟ ناقص كمان المثلث الإيه؟ الأزرق. يبقى ناقص مساحة المثلث الأخضر ناقص مساحة الأزرق. طيب يبقى إذا مساحة المظلل هنا بتساوي مساحة المربع كام؟ 25 أهي، ناقص مساحة الأخضر الواحد ناقص مساحة الأزرق الأربعة، يطلع كله في الآخر 20 وحدة مربعة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.